بعد انتهاء معركة الجسر بانتصار الفرس الأول على المسلمين، قرر المثنى بن حارثة قائد المسلمين الجريح أن ينسحب فورا بالقوات الإسلامية إلى مدينة أليس حتى يكون بالقرب من الصحراء ويستطيع أن يتواصل بسهولة مع أمير المؤمنين بالمدينة. ويبدو بأن القوات الساسانية المنتصرة لم تستطع أن تتعقب جيش المسلمين بعد أن نجح المثنى في قطع الجسر بينهم في نهاية المعركة، ولأنها كانت تعلم أنه من المستحيل اللحاق بالعرب الذين يجيدون التخفي في صحراء الجزيرة العربية، فقد قررت القوات الساسانية المنتصرة بقيادة هرمز أن تعود إلى كتسفون العاصمة، ولم تبقى سوى كتيبة واحدة فقط بقيادة جابان ومردان شاه الخصي بالمكان. فقرر هؤلاء أن يتجولوا بالأراضي التي تركها المسلمون بعد انسحابهم، ظنا منهم أن المسلمين قد انفضوا عنها. فوصلت أنباء تلك التحركات إلى قائد المسلمين المثنى بن حارثة بينما كان بالقرب من مدينة أليس، ورغم جراحه الشديدة قرر المثنى بأن يستخلف على المسلمين عاصم بن عمرو التميمي، وانطلق مع فرقة صغيرة من الفرسان نحو المكان الذي كان يتواجد به القائدان الفارسيان. وبالفعل ما هي إلا ساعات قليلة حتى رأى جابان ومردان شاه الخصي خيول المسلمين تقبل عليهما، فظن أنها فرقة من المسلمين تفر سريعا من المكان، وقرر بأن ينطلق نحوهم لقتلهم. ولكن لدهشتهما الشديدة وجد فرسان المسلمين تبادر وتنقض عليهما، وتمكن رجال المسلمين من أسرهما في دقائق قليلة. فلما وقف أمام قائد المسلمين تذكر المثنى ما فعلاه، خاصة مردان شاه الخصي والدور الذي لعبه لاستفزاز أبي عبيد واستدراجه للمكان الذي أراده الفرس للقتال. فقال لهم المثنى بصوت غاضب: أنتما غررتما بأميرنا واستفززتماه، فحق عليكما العقاب. وأمر على الفور بضرب أعناقهما ومن معهما ليكونوا عبرة للجميع. في اليوم 23 من شهر شعبان من العام 13 هجريا، تلقى المسلمون الهزيمة الأولى في بلاد فارس أمام جيش الدولة الساسانية. فبعد العديد من الانتصارات الكبرى والمتتالية أمام الفرس، جاءت موقعة الجسر لتكتب نهاية حزينة للجيش الإسلامي. فبها استشهد عدد كبير من المسلمين على رأسهم القائد أبي عبيد بن مسعود الثقفي، وجرح بها المثنى بن حارثة القائد البديل، قبل أن يستطيع أن ينسحب بنجاح ببقية الجيش الإسلامي من ميدان القتال. وبعد أن استطاع المثنى أن ينتقم من كتيبة الفرس التي أسرها، بدأ يفكر في حاجة المسلمين السريعة للمدد من كل مكان إذا ما أرادوا أن يحافظوا على الأراضي التي ضموها من قبل. فلم يتبقى معه من الرجال سوى 4000 رجل فقط بعد استشهاد وفرار بقية الجيش. ولذلك أرسل فورا إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه ليطلب منه إمداده بالرجال في أقرب وقت، كما أرسل إلى القبائل العربية المجاورة ليستنجد بهم ويثير الحمية العربية في دمائهم لينضموا له. وقام فورا بالانسحاب من أليس إلى مكان يدعى مرج السباخ حتى يكون قريبا من تلك القبائل العربية إذا ما احتاجهم في قتاله مع الفرس. في تلك الأثناء بالمدينة كان عمر رضي الله عنه يعقد اجتماعا عاجلا مع أصحابه لبحث الوضع الحالي بالعراق والشام، فقد كان المسلمون في خطر شديد على الجبهتين. ففي الشام كان هناك جيشا مكون من 10,000 جندي قد استقر في مدينة بعلبك، وكانت نيتهم الانقضاض على جيش المسلمين المرابط أمام دمشق. وفي نفس الوقت كانت هناك تجمعات هائلة من الروم وعرب الغساسنة بالقرب من بيسان، وكانت تستعد للهجوم على لواءي شرحبيل بن حسنة وعمرو بن العاص جنوب الشام. ومع خسارة المسلمين الكارثية بالعراق وحاجتهم للمدد، كان لابد على عمر رضي الله عنه أن يتدخل سريعا. وبالفعل فقد أرسل عمر رضي الله عنه إلى مختلف القبائل العربية واجتمع بالفعل مع قادتهم. وكان من أوائل القادة الذي اجتمع معهم هو جرير بن عبد الله سيد قبيلة بجيلة. وقد كان جرير يحاول جمع كل من ينتمي للقبيلة تحت لواء واحد بعد أن تفرقوا أيام الجاهلية. فلما تم له ذلك بمساعدة عمر رضي الله عنه، اجتمع بهم أمير المؤمنين وسألهم: أي الوجوه أحب إليكم، الشام أم العراق؟ فقالوا جميعا: الشام، أسلافنا بها. فقال عمر رضي الله عنه، والذي كان يدرك أن الوضع أكثر خطورة بالعراق: بل العراق، فإن أهل الشام قد قووا على عدوهم، وإن الشام في كفاية. فظلوا يتحادثون معه حتى أقنعهم عمر رضي الله عنه بالذهاب إلى العراق، ووعدهم بربع خمس الغنائم، وفي قول آخر ثلث الخمس إذا ما التحقوا بإخوانهم هناك. وجاء بعد ذلك 700 رجل من قبائل كنانة والأزد، وخيرهم أمير المؤمنين من جديد بين العراق والشام،
فأجابوه قائلين: الشام، أسلافنا أسلافنا. فقال لهم عمر رضي الله عنه: ذلك قد كفيتموه، بل العراق العراق. وقام غالب بن عبد الله على قوم من بني كنانة، وقام عرفجة بن هرثمة على الأزد، وقالوا جميعا: يا عشيرتاه، أجيبوا أمير المؤمنين إلى ما يرى. فقال الجميع: إنا قد أطعنا أمير المؤمنين إلى ما رأى وما أراد. وجاء بعد ذلك وفد من الرباب على رأسهم هلال التيمي، ووفد آخر من جشم على رأسهم ابن المثنى الجشمي. وجاء وفد خثعم بقيادة عبد الله بن ذي السهمين، ووفد بني حنظلة بقيادة ربعي، وأناس من بني عمرو وبني عبد القيس بقيادة ربعي بن عامر وقرط بن الجماح على التوالي. وجاءت فرقتين من بني ضبة، فكانت الأولى تحت قيادة ابن الهوبر، والثانية تحت قيادة المنذر بن حسان. ولم يأتي أحدا آخر في شهر شعبان إلا وقد وجهه عمر رضي الله عنه إلى المثنى بالعراق. على الجانب الآخر، كان الفرس يريدون استغلال انتصارهم الأخير والروح المعنوية المرتفعة عند الجنود لتسديد ضربة جديدة موجعة لما تبقى من جيش المسلمين حتى يطردوهم للأبد من العراق. ولذلك فقد تم تجميع جيش تحت قيادة مهران بن باذان الهمذاني، وتم تكليفه بأن يتجه إلى حيث يتواجد المسلمون. ولأن الفرس قد أدركوا مدى أهمية الفرسان في المعركة الأخيرة، خاصة بعدما نجحوا في طرد فرسان المسلمين من أرض القتال، فقد كان الجيش الجديد معظمه من الفرسان، وتم إمداده بعدد من الفيلة مثل المعركة السابقة، وأنفق عليه الكثير من الأموال من أجل إعداده وتزويده بالخيول. وكان مهران قائدا طموحا ويرغب في تحقيق نصرا ينسي به الفرس إنجاز بهمن جاذويه في موقعة الجسر، ويقفز به إلى صدارة القادة الفارسيين. ولذلك فقد أخذ جيشه المكون من الفرسان والفيلة واتجه فورا نحو المسلمين. وصلت أخبار تحركات جيش مهران إلى المثنى بينما كان ينتظر القوات الإسلامية في مرج السباخ، فقدر المثنى أن تحرك الفرس سيكون سريعا هذه المرة لركوبهم الخيل، وأمر على الفور الجميع بالاستعداد للتحرك والتقدم نحو الفرس قبل أن يصلوا لهم. وقام بإرسال رسالة إلى جرير قائد قبيلة بجيلة، وقال فيها: إن جاءنا أمرا لم نستطع معه المقام حتى تقدموا علينا، فعجلوا اللحاق بنا، وموعدكم البويب. وكانت البويب قناة تصريف لنهر الفرات يخرج منه قبل مدينة الكوفة. وكتب المثنى إلى عصمة ومن معه من بني ضبة وإلى كل قائد رسالة مماثلة، وحدد لهم محور التقدم، فقال لهم: خذوا على الجوف. فسلكوا القادسية والجوف، وسلك المثنى وسط السواد ومر على مدينة الخوارنق، وسلك عصمة طريق النجف، وصار جرير في طريق الجوف. ووصلت جميع القوات إلى المثنى وهو على مشارف دخول البويب. وما أن وصلوا جميعا حتى أيقن الجميع بمدى صواب رأي قائد المسلمين، فقد وصلت بالفعل قوات الفرس ونزلت على الضفة الأخرى من نهر الفرات في موضع يعرف ببسوسيا. فتفاءل المثنى بانتصاره وقال: هلك مهران، نزل منزلا هو البسوس، في إشارة إلى حرب البسوس وقت الجاهلية، والتي كان يضرب بها المثل في الشؤم بين العرب آنذاك. واستقر الجميع في معسكره، وبينما كان الكل منهمكا في التحضير للمعركة، جاء رسول الفرس إلى المثنى وقال له: إما أن تعبروا إلينا أو نعبر إليكم. فتذكر المثنى خطأ أبي عبيد في موقعة الجسر، وصمم على تنفيذ أوامر عمر رضي الله عنه بعدم عبور أي جسر أو بحر إلا بعد الانتصار. فأخبر رسول الفرس أن يأتوا هم إليهم وسيتركوهم في سلام حتى يعبروا النهر. فعاد الرجل ليبلغ قادته، وبدأت استعدادات الطرفين للقتال. إذا نظرنا إلى قوات المثنى بن حارثة في بداية يوم المعركة، سنجد أنها كانت تقدر ب8,000 مقاتل، منهم 4,000 ممن بقوا بعد موقعة الجسر، كان أكثرهم من بني شيبان وبني عجل وبني تميم، وحوالي 2,000 رجل من قبيلة بجيلة، و700 رجل من كنانة والأزد، والبقية من قبائل بني ضبة وبني قيس وجشم وخثعم وطي. وقد جعل المثنى على ميمنته بشير بن الخصاصية، وعلى ميسرته بسر بن أبي رهم الجهيني. وكان يقود الفرسان في ذلك اليوم أخوه المعنى بن حارثة، ويقود المشاة أخوه الآخر مسعود. أما جيش الفرس فقد وقف على ميمنته ابن أزاذ به، ووقف على ميسرته مردان شاه، وكان مهران في منتصف الجيش. وقد اختلفت المصادر حول عدده، فقد ذكر البلاذري بأن عدد الجيش قد بلغ 12,000 مقاتل، بينما وردت رواية في عدة مصادر إسلامية أخرى ومنها كتاب الطبري بأنه كان فوق 100,000.
بينما قدرته بعض المصادر الحديثة ب30,000. وقد عبروا جميعا نهر الفرات في 3 صفوف هائلة، وكان مع كل صف فيل ضخم في المنتصف يصدر ضوضاء عالية مع تقدمهم حتى يلقوا الرعب في قلوب أعدائهم. فامتطى المثنى بن حارثة فرسه وقال بصوت جهوري: إن الذي تسمعونه فشل، فالزموا الصمت واثبتوا. ثم بدأ يدور بين الصفوف رغم إصابته في المعركة السابقة، ويقف عند كل راية ويقول لهم: إني لأرجو أن لا تؤتى العرب من قبلكم، والله ما يسرني اليوم لنفسي شيء إلا وهو يسرني لعمتكم. وبدأ يشجعهم ويثير حماستهم، فأثارت كلماته حماسة الجميع، حتى بدأ بعض الرجال في الخروج من الصف وأرادوا الانقضاض سريعا على العدو تعويضا عن فرارهم يوم الجسر. فقال المثنى لأحدهم: إلزم موقفك، فإذا أتاك عدوك فامنعه عن صاحبك ولا تستقتل. وقد كان يريد من قوله أن يكون هجوم المسلمين بذكاء وليس مجرد اندفاع قد يندموا عليه. وبما أن القتال كان في شهر رمضان من السنة 13 هجريا، فقد قال لهم المثنى: يا معشر الرجال، إنكم صوام والصوم مضاعفة، وإني أرى من الرأي أن تفطروا ثم تقووا بالطعام على عدوكم. فلما نفذ الجميع تعليماته وقف أخيرا وقال لهم بأنه عليهم الاستعداد عندما يكبر 3 مرات، فالهجوم سيكون مع التكبيرة الرابعة. ووقف الطرفان في ترقب وحذر شديد في اللحظات التالية، وعم الصمت على المكان. فتقدم المثنى وكبر التكبيرة الأولى بصوت عالي وقال: الله أكبر. فبدأ رجال المسلمين في التقاط السيوف والاستعداد كما أمرهم قائدهم. ولكن قبل أن يكبر المثنى التكبيرة الثانية، اندفعت صفوف الفرس سريعا نحوهم وهي تضرب سيوفها ببعضها البعض، فقد أرادوا أن يباغتوا المسلمين أولا. فانتشرت الضوضاء في كل مكان، وأمر المثنى الجميع بالثبات واستقبال الهجمة الأولى بشجاعة. وما هي إلا لحظات حتى انقض جيش الفرس على المسلمين والتحموا جميعا في قتال عنيف. استقبلت صفوف المسلمين الهجمة الأولى في ثبات، وتبادلوا مع أعدائهم الضربات، واستمر الموقف طويلا على هذا الوضع. ولكن شيئا فشيء بدأ الخلل يظهر في بعض صفوف المسلمين من بني عجل، فأرسل لهم المثنى والذي كان يراقب الصفوف من الخلف رجلا في الحال وقال لهم: إن الأمير يقرأ عليكم السلام ويقول: لا تفضحوا المسلمين اليوم. فقالوا: نعم. والتصق الرجال في بعضهم البعض وهجموا هجمة واحدة على الفرس حتى استطاعوا أن يدفعوهم عنهم بنجاح. ففرح المثنى وأخذ يشجع الرجال ويحمسهم، واستمر القتال عنيفا بين الطرفين، ولم يستطع أي طرف أن يحقق تفوقا ملحوظا على عدوه. فتقدم مسعود بن حارثة قائد المشاة وقال لجنده: إن رأيتمونا أصبنا فلا تدعوا ما أنتم فيه، فإن الجيش ينكشف ثم ينصرف، الزموا صفوفكم. وقاتل مسعود ومن معه من قادة المسلمين بشجاعة بالغة، واستطاعوا بالفعل أن يكسبوا أرضا للمسلمين، ولكنه أصيب بضربة سيف حادة خلال تقدمه، وأدرك من معه أنه هالك، فبدأوا في التراجع. فصاح مسعود في الجند قائلا: يا معشر بكر، ارفعوا راياتكم رفعكم الله، لا يهولنكم مصرعي. فعاد الجميع لصوابهم واستمروا في القتال بشجاعة. وجاء خبر مصرع مسعود لأخيه المثنى، فوقف وقال بصوت عالي: يا معشر المسلمين، لا يهولنكم مصرع أخي، فإن مصارع خياركم هكذا، فاثبتوا. فثبت الرجال وتبادلوا الضربات مع جيش الفرس الذي بدأ في التراجع، ولم يستطع جيش الفرس أن يستغل التفوق العددي لصالحه، فالصفوف الخلفية كانت لا تستطيع التقدم لضيق المساحة التي تركها لهم المسلمون بعد عبورهم، تماما مثلما فعلوا بهم في يوم الجسر. فأراد المثنى أن يستغل حالة الانكسار والتي بدأت تظهر على الفرس، فاستدعى أنس بن هلال وقال له: يا أنس، إذا رأيتني قد حملت على مهران فاحمل معي. وقال لابن المردي الفهر المثل، وانطلق بالفعل المثنى رغم إصابته مع الرجال نحو مهران، واشتبك معه في نزال عنيف. ومن شدة المفاجأة لم يستطع حراس مهران أن يبادلوهم الضربات، وبدأوا في التراجع مع قائدهم نحو ميمنة الفرس، فاختلطت الصفوف ببعضها البعض واشتد القتال، وتراجع قلب الفرس للوراء نتيجة لهجمات المسلمين. ونجح أخيرا جرير بن عبد الله والمنذر بن حسان في قتل مهران، وتقاسم ما معه من غنائم. فلما رأى الجند ما حل بقائدهم ازداد تراجعهم، وسقط العديد من الرجال، حتى نجح المسلمون أخيرا في تدمير قلب الجيش. وبذلك انفصلت ميمنة الفرس عن الميسرة، وضغط قلب المسلمون على الأجناب الداخلية لمجنبات الفرس، واشتد الغبار
وتناثرت الدماء واختلطت بالرمال، وسقط العديد من رجال الفرس في الجهتين، فبدأوا في الفرار سريعا نحو الجسر في محاولة للنجاة بحياتهم. فأدرك المثنى ما يريدون وصمم على منعهم من العبور بأي شكل، فركض سريعا مع فرسان المسلمين وسبقهم في الوصول للجسر، فهلع رجال الفرس وتسابقوا في القفز في النهر للنجاة بحياتهم، وكانت سيوف المسلمين تحيط بهم وتأخذهم من كل جانب، حتى سمي يوم البويب بيوم الأعشار، لأنهم أحصوا 100 رجل من العرب قد قتل كل منهم 10 من الفرس. ورغم ذلك فقد ثبتت جماعات من الفرس واستماتت في القتال بعدما أدركت أنه لا مفر من المواجهة، وأرادوا الانتقام لما حدث لزملائهم، ونجحوا بالفعل في إسقاط عدد كبير من رجال المسلمين كنتيجة لذلك. وأدرك المثنى خطأه في قطع الجسر عليهم، فقد جعل اليأس جنود الفرس يقاتلون بكل ما يملكوا من قوة حتى لا يسقطوا أمام المسلمين، واستمر الحال على ذلك حتى نجح أخيرا رجال المسلمين في الفتك بما تبقى منهم، وبذلك انتهت معركة البويب أخيرا بانتصار ساحق للمسلمين على الفرس. كانت معركة البويب انتصارا كاسحا للمسلمين على الفرس، وكانت أفضل رد اعتبار لهم بعد هزيمة الجسر، وقد عدها ابن كثير مماثلا لمعركة اليرموك أمام البيزنطيين، فقد كان عدد قتلى الفرس يقترب من ثلثي الجيش، وقد ظلت عظام القتلى في المكان لفترة طويلة حتى يقال بأنها كانت تحصى بعشرات الآلاف. وقد طارد فرسان المسلمين من فر من أرض القتال ولم يسلم من سيوفهم سوى عدد قليل من الفرس. أما بالنسبة للمسلمين فقد استشهد في هذه المعركة عدد كبير أيضا يقترب من 4000، وقد سقط معظمهم في بداية القتال وفي نهايته بعد قطع المثنى الطريق على الفرس. وقد اعترف المثنى بعد ذلك بخطئه في منع الفرس من العبور، واعتذر للمسلمين ودعاهم إلى ترك ما فعله وعدم الاقتداء به في المستقبل. ويحمل هذا الاعتراف بعدا إنسانيا إسلاميا وبعدا عسكريا خالصا. فالبعد الأول يشير إلى أن هدف الإسلام من الجهاد والقتال لم يكن أبدا إبادة الخصم، ولكن كسر شوكته عن إيذاء المسلمين، وألا يكون حائطا منيعا بين الناس وحرية الدخول في الإسلام، ولذلك لم تكن الإبادة هي هدف الحروب الإسلامية. أما البعد العسكري فيشير إلى أن حصر الهاربين يدفعهم إلى أن يقاتلوا قتال اليأس والانتحار، مما قد يقلب موازين المعركة أو يجعل ثمن الانتصار مكلفا للغاية مثلما حدث. ولعل هذا كان من روعة وعبقرية خالد بن الوليد رضي الله عنه، حيث كان يترك دائما في معاركه طريقا لهروب العدو، فذلك يغري العدو بالفرار من القتال وليس التمسك به في وقت الانكسار. وقد شاهدنا ذلك كثيرا معه، خاصة في معارك الولجة واليرموك وغيرها. على كل حال فقد طارد رجال المسلمين فلول الفرس، ويقال بأن كل من شارك في الجسر مع 2000 رجل من بجيلة قد طاردوهم حتى مدينة الصباط، وتخلى الفرس بعدها عن المناطق التي وقعت وراء نهر دجلة. وغنم المسلمون غنائم كثيرة للغاية بعد تلك المعركة، وأرسلوا للمدينة 3/4 ما حصدوه. وقد وصف عروة بن زيد الطائي انتصار المسلمين في البويب قائلا: بعد هذه الموقعة ارتفعت المعنويات الإسلامية إلى درجات عالية، فقد انتصروا في المعركة واسترجعوا الأرض التي كانوا قد أخذوها قبل ذلك. ولم يكتفي المثنى رضي الله عنه بما تم، ولكنه أرسل قواته لتتبع الفارين ولفتح الأراضي التي كانوا قد تركوها منذ فترات قصيرة، وأرسل مجموعة من القادة مع جيوشهم إلى منطقة السواد ما بين دجلة والفرات. وانتشرت القوات الإسلامية تفتح هذه الأراضي التي كانت قد عاهدت المسلمين من قبل ثم نقضت عهودها معهم. وكانت في منطقة صابات قلعة يوجد بداخلها مجموعة من الفرس قد رفضوا الاستسلام، فحاصرها عصمة وعاصم وجرير بن عبد الله حتى استسلمت لهم أخيرا. وانتشرت القوات الإسلامية ما بين دجلة والفرات لا يلقون أي مقاومة من الفرس. وبعد استقرار الأوضاع عاد الجيش الإسلامي إلى الحيرة، وبدأ المثنى في تنظيم حامياته في أرض السواد، فاستخلف بشير بن الخصاصية على الحيرة، وأرسل جرير بن عبد الله إلى ميسان، وهلال التيمي إلى منطقة الأبلة والبصرة، وغيرهم من الرجال نحو المناطق المختلفة. وبدأ مع رجاله في إعداد الخطة لفتح وتأمين العراق من جنوبه إلى شماله بعد جلاء الفرس عن أراضيه.